انت ابراهيم دياز لاعب ريال مدريد والتطورات فيما يخص اختيار منتخب المغرب على حساب اسبانيا في الفتره الاخيره، كثر الحديث على رئيس الوداد سعيد نصيري تم ايداعه بالسجن في علاقه بقضيه تتعلق بتاجر مخدرات معروف باسكوبار الصحراء. هذا الخبر اكيد يؤثر على الوداد البيضاوي، على استقرار الفريق خالد، خاصه في مرحله حساسه، مرحله نتائج سلبيه، مدرب جديد اللي هو فوزي البنزرتي. نعرف انه ما ياثرش مباشره، لكن نتصور انه فما نوعا ما يزعزع استقرار النادي اللي لوج عليه معناها في الفتره الاخيره بعد النتائج السلبيه. بيان سور، هو شنو هو رئيس النادي، هو النوايو فور معناتها الفريق. دونك تو سورتو بالشونجمون اللي عملوا جاب فوزي بنزرتي وباللي جوار جدد وكل شيء متفاهم معاه. سورتو معناتها الناس سامعه انا حكايه معناتها اللي هو اللي يتفاهم معاه، معناتها اللي جوارات اللي زيترونجي اللي بيجيبهم نيغوسي هو ينيغوسي والكونترا فيزافي هو معناتها مش فيزافي الوداد الجماعه. دونك لهنا باش نشوفوا معناتها اخر تطورات الموضوع هذا، خاطر بالنسبه لي انا باش يضر بالنادي. كان التهمه توجهت له معناتها صحيحه، باش لازم يحطوا رئيس جديد، وكان يجي رئيس جديد باش اي شوف رئيس عنده فلوس ولا لا، شوف عنده ممكن البوفوار نتاع سعيد نصيري ولا لا، لازم يتفاهم مع فوزي بنزرتي ولا لا. على خاطر هذا ما نعرفوش فوزي بنزرتي صح عقد ولا لا، يخدم بلاش عقد في عديد الاحيان. هذا يعرفوه معناتها فوزي يعرفوا معناتها شنو. به بما انه وجدي ممكن هيكله نادي الوداد فمش الهيكله نتاع الانديه الاوروبيه، فما رجل واحد يحكم كما معنا في تونس معناها سعيد نصيري اللي هو رئيس النادي. دونك الظرف هذا سيمس طبعا بنادي الوداد خاصه في الفتره القادمه اللي هي حساسه. بون شوف مالوريزمون هذوما النقاط السوداء نتاع الرياضه نتاع كره القدم، خلينا نقولوا في العالم الكل، مش كان في المغرب ولا في العالم العربي ولا في افريقيا، في العالم الكل يا توجور دي جون هكا يتصرفوا هكا، بوتيتر تهمه تقع التهمه، ما نعرفش اذا كان حاجه اكيده ولا الامور ترجع بوتيتر من بعد للقضاء. بون سيرمون سي فوزي بنزرتي عنده كلمه ديما يقولنا التير مونديست، التير مونديست يبدا يصيح ويعيط على الملاعبي معناها باش يقول عقليه معناها عالم ثالث، عقليه عالم حتى اكثر من الثالث معناها. فوالا هذيك الكره عالم ثالث. علاش عالم ثالث وعالم اكثر من ثالث؟ خاطر ما زلنا في الرجل الواحد اللي يعمل كل شيء في الكره في تونس ولا في الافريق ولا في المغرب ولا في كل شيء. فما نوادي بيان ستركتوري كيما الاهلي، فما رئيس مجلس الاداره اللي بعيد عن الناس، وفما دي كومبيتونس اللي كل واحد عنده مجال وكل واحد عنده ثنيته، وفما ثقه تامه وكيف كوا، وفما الرجل الواحد اللي يعمل كل شيء اداريا وفنيا واستراتيجيا وتكتيكيا هي ذاك علاش تكتيكيا وفنيا زاد لا موجوده. الاهلي المصري راهو بعيد على الفرق نتاع تشوف فيها معناتها الحقيقه هذاك عليه فريق اوروبي. راهو حتى في الخليج راهو عندهم هيكله واضحه، لكن بون فما تدخلات، فما بعض التدخلات، فما التليفونات والمسؤول الفلاني يحب اللاعب هذا، هما غادي تنبك التليفونات مش هو فيما يخص جيم بنزا مثلا قريب من العوده للوداد من معيدر في قطر، في 11 مباراه سجل 5 أهداف في دوري نجوم قطر، لعب مر بالملعب التونسي وكانت عنده تجربه جيده مع الوداد وفاز معه بلقب الشامبيونز ليج. دونك هذا فيما يخص ابراهيم دياز، قاعد يلعب اكثر مع كارلو انشيلوتي مع ريال مدريد في ظل وجود الاصابات، والحقيقه يقدم في اداء ممتاز وكان حاسم في عديد المباريات. حسب تقارير صحفيه اللاعب اختار منتخب المغرب، لكن بعد كأس افريقيا للامم باش يبقى مع الريال في فتره الكان وباش يلعب تصفيات المونديال بعد كأس افريقيا للامم. خالد شو نقول لك، تو انت كي تشوف زاد المغرب فيها حكيمي، فيها زيش، فيها برشا ملاعبيه تلعب في دي شامبيونا كبار. يقول لك انا نمشي نلعب مع نلعب تيتولير في المغرب ونبدا كونفيرمي في المغرب، كي نمشي في اسبانيا معناتها نبدا مره تيتولير ومره رومبلاسون. دونك بالنسبه لي انا الشوا نتاعو كوريكت، باش سورتو معناتها او نيفو معناتها بروفيسيونيل، او نيفو معناتها لاعب هو يلعب في الريال. يقول لك حتى كي باش نمشي ليكيب ناسيونال لازمني نلعب، لازم نشوف ليكيب ناسيونال ما بين اسبانيا والمغرب اللي باش نلعب فيها، اللي ديما نقعد كومبيتيتيف. وتعرف في الريال معناتها ما يقعد مع الملاعبي كان لو كومبيتيتيف اللي ديما يلعب وديما يقدم في المستوى. دونك ان تري بون شوا بالنسبه لي انا. باهي واجدي منتخب المغرب اللي هو منتخب عالمي الان، تزيدوا ابراهيم دياز
تصور انت معناها تشكيله وليد الركراكي بابراهيم دياز. هو اللاعب اللي تريز انتيليجون في الشوا نتاعو. علاش؟ بوتيتر خير باش يمشي باش يكون كومبيتيتيف باش يلعب، خاطر بلوز موا بلاصه في المغرب اسهل بالنسبه له هو كبلاصه في اسبانيا. علاش؟ خاطر اللاعب بوتيتر اللي ريزون كومون لي شوز يقول انا في الميلو تيران نتاع اسبانيا فما غافي وفما بيدري، هذوما دو جون اللي مازالوا على الاقل قدام 15 سنه كوره في ليكيب ناسيونال. حتى في بلاصه اغوش معناها ادروات معناها كوم جوار دو كولوار فما لامين يامال اللي هو ان اسبانيول ولا معناها يمثل المنتخب الاسباني. بوتيتر هو عنده فيزيون واحده اخرى، اي مش بوتيتر سيرتينمون هو اختار المنتخب المغربي اللي ينجم يلقى فيه طون جو اكثر، ينجم يلقى روحه ان تيتولير انديسكوتابل في المنتخب المغربي. منتخب كبير، منتخب كبير ريستا تحدي كونفيرمي ريستا كونفيرمي الحقيقه. خاطر كما قال مدرب المنتخب المغربي قال بالنسبه لنا احنا اذا كان ما دخلتوش فينال فشلنا مينيموم فينال. اذا كان منتخب يكمل رابع في من بعد تحت شويه قال نصف نهائي يبدل تصريحاته وينقص في الضغط نوعا ما على الملاعبيه ينقص شويه في الضغط بعد شويه في البريسيون. ممكن ردود افعال عديده. القائمه التي اصدرها الاتحاد الافريقي لكره القدم فيها 7 مغاربه، منهم 3 حكام ساحه، 7 مساروه، منهم 3 ايضا حكام ساحه، 5 جزائريين فيهم 2 حكام ساحه، موريتانيا عندهم 2 حكام ساحه، الصومال عندها حكم ساحه، تونس ولا حكم ساحه ولا حكم رئيسي في كاس افريقيا للامم التونسي. عاده ديما نشوفوا حكام توانس هكا ولا وجدي حاضرين في كاس افريقيا للامم. تونس عندها حكم فار وحكم مساعد، هيثم جيرات وخليل الحساني. حتى ما خذت خاطر مان والله باش نقول لك هذا رايك انت. لا شنو ما خذت خاطر حكم فار وحكم ترى شنو قداش عندنا تو حكم مساعد وحكم فار. شو قال لك مين قلنا حكينا برشا مرات حكينا انا وياك في الفار في الاوف. قلت لك مين راهو معناتها يلزم عباد ذوما الحكام معناتها يلزم تشدهم عباد تفهم في التحكيم. انا بالنسبه لي انا حكينا انا في الموضوع مشيت لقطر عاملين قعدت بريسك 8 شهور وشفت معناتها وعشت فيها قطر وشفت من 2012 ناجي جويني من كفاءة تونسية غاديكا في قطر. انا كي نقول لك حاجه راهو ريتهم قدام عينيا اللي العباد تقدر ناجي جويني وشعاتي قيمه وقدر ناجي جويني شنو هو عامل في الحكام القطريين وين وصل. ماك تشوفوا تو في الحكام القطريين مطلوبين في كامل انحاء اسيا حكام قطر قاعدين يزفروا في السعوديه يزفروا بارتو. معناتها انا جو مي دوموند عليك عندنا كفاءه كي تونسيه علاش ما نستغلوهاش، علاش ما تكونش معانا فهمت. تعرف انه انت العلاقه لم تكن جيده بين رئيس الجامعه وديع الجاري وناجي الجويني، هذا لا يخفى على احد. اختانا من الحكايه هذوما نحكي لك انا معناتها شنو وراه معناتها راي خاص معناتها كي تنجم فما عباد ترجع العلاقه معناتها ما نحن التوانسه ديما نشعلوا النار فهمت. ما انا شفت قدامي راهو من انا مشيت نلعب في قطر عام 2012 وهو قبلي اي هو يذولي من 2004 يذولي 2004 هو صحيح معناتها هو التقدم اللي صار في التحكيم القطري راهو كان كاتاستروفيك راهو بالحق راهو كان ما فماش مش كان ولا هي معناتها من بعد كيفاش طورهم وكيفاش معناتها العباد تقول الميغيت التحكيم القطري الميغيت التونسي نجي جوين فهمت. راهو ماشيين باش نندثروا بالحكام تاعنا راهو بالحق. كتب معناتها في كوب دافريك كان كوب دافريك عندنا كان واحد في الفار وواحد مساعد. انا كنت نتصور ممكن الصادق السالمي سيكون ضمن القائمه، لكن الصادق السالمي الحقيقه قام باخطاء عديده معناها العام الفارط خاصه على المستوى الدولي معناها كتبوا عليه برشا راهو وسائل الاعلام الافريقيه شنو عمل وقت الصادق السالمي والاخطاء اللي ارتكبها. هو اللي شد الماتش نتاع المغرب والبرازيل. لا المغرب والبرازيل شكيت منه ذكر ولا فما مباريات اخرين دونك انا بالنسبه لي انا قلت لك يمين هذا كوب دافريك مشى معاه مشى واحد من الفار واحد من الكوب دي موند اللي فما حتى واحد كيما صار في قطر كيما صار في قطر. ما السر وجدي ممكن حسب متابعتك لكرة القدم في التدهور الواضح للتحكيم التونسي والحضور الضعيف في الكان؟ شنو السر؟ التكوين ممكن تكوين حكام ضعيف؟ موضوع كبير هو جلنزة. السر كلمة الكابتن من يقيم من في تونس من يقيم من. شوف راهو بعاد راهو خالد حكى حكاية تو أنا زاد عشتها. أنا لعبت في قطر وعشت في قطر وعشت وشفت سيناجي جويني. صدقني خالد مشيت حتى بعض الدورات قابلته اميكال موت قابلنا وشفته كيفاش يخدم، شفت القدر الكبير وشفت كيفاش الحكام في قطر يخدموا. معناها شيء كبير معناها ما
في تونس بوتيتر المسؤولين نتاعنا ولا اصحاب القرار اللي يعيشوا فيه الحكام والخدمه اللي خدمها السيناجي هما حتى في الحلم ما تعدش قدامهم. او يا ريت كي تحكي لهم يقول له كي نعرفوا مش ما يعرفوا حتى شيء. شوف مش لخصها في حاجه، المسؤولين في تونس يتقلقوا من لي كومبيتونس، يتقلقوا من لي جون كومبيتون، خاطر خليني نقول خاطر باش يحطوا في بلاصتو حجمه الحقيقي. بار كونتر يحب شكون يجي ياكل قد اليدين، اشتر الباس اشتر لفه اشتر الباس واشتر لفه ويعطي معاه رايه واللي يكزيج معناها وياخذ بالخاطر كي تعملوا تليفون تقول له حط لي فلان الفلاني في المباراه هذيك. مش حتى مانيش نحكي على التحكيم بركه والله نحكي جنرال. التحكيم حكايه كبيره برشا حقيقه وقيت باش خاطر كي تشوف جيرات كهو والحساني هذوما دو زاربيتر تري كومبيتون راه اما زوز شويه تونس اللي سابقه في كل شيء مش حكام رئيسيين اي معناها فار واسيستان شويه على تونس اسم تونس في الافريق وكوب دافريك شويه معناها شيء معناها شيء يعمل العار كما نقولوا باش تفهم من هوني كيفاش النظره في افريقيا كيفاش ولاو ينظروا لتونس. فما بالك معناها دوليا لازمنا نخدموا قاعدين نحلموا قاعدين نكذبوا على رواحنا في جميع المجالات في تونس. خلينا في كرة قدم. ودول شو دول انت مثلا موريتانيا عندها زوج حكام رئيسيين، موريتانيا تطورت على مستوى التحكيم، موريتانيا ولينا ناخذ المنتخبات ومستوى الناس تقدم ناس تقدم واحنا قاعدين ماشيين بالتوالي. ادي تعرف شنو المشكله؟ السودان عندها حكم، الصومال عندها حكم، رواندا عندها حكم، نحكي على الحكام الرئيسيين، مالي عندها، كينيا وين نحن، جابون عندها زوز، اثيوبيا عندنا في تونس نقول لك ديما نحن زلنا عندنا التوندونس نحكروا في العباد. تيلي الافريق تيلي ما عندهمش كوره، تيلي ما عندهمش تحكيم، ما عندهمش تيرانات. برا مشي شوف الكوت ديفوار، شوف الكاميرون، شوف التيرانات اللي بنيو فيهم، شوف الجزائر هاي اللي بجنبك، شوف المغرب. ما نحكيولكش معناتها على موريتانيا، على دوما كل الناس قاعده تتقدم كرويا يعني ولي تحب انت ونحن قاعدين نوخروا كما يقول لك العزوزه هذا اللي تقول عام صابر. وفما ازمه نتاع ثقه مين راه، فما ازمه نتاع ثقه. احنا عشنا من العبايه وعشت كمدرب في الشامبيون نتاعنا، فما ديجا ديزاير بونسي ديريكت قبل ماتش معناها تيلمون فما ازمه نتاع ثقه. تو بيتيتر فما حكام الحقيقه اكفاء، فما عندنا حكام باهين في تونس، عندنا حكام ينجموا الحقيقه ينوروا تونس، لكن فما ازمه نتاع ثقه. هذه كيفاش تبنى من الاول. الثقه لازم تكون فما ثقه، لازم تكون فما خدمه على اسس علميه وعلى هذا الحل، الخدمه على اسس علميه لتطوير التحكيم. ممكن كفاءات كما قال خالد، قال ممكن نحكي على نيجي جويني، لكن انا ما نتصورش انه نيجي جويني يرضى ويخدم في تونس توا. علاش ما يرضاش؟ حاليا جبدنا اكزومبل، جبنا اخي فما توا لي قبل شوف خلينا نقول لك حاجه امين، خلينا نقول لك حاجه. هو راهو تونس كل كيف هو كل تونس قاعده ماشيه كيف في جميع المجالات. خلينا نحكي على الرياضه توا كلاعبين ولا مدربين ولا حكام. كي نحكيو على كفاءات جبدنا اسم سيناجي جويني، اما عندنا كفاءات اخرين في تونس لكن يتم ابعادهم سوا ديزون. حتى اذا كان فما تغيير باش تغير، يجي يقول لك باش نحطوا فلان اكس مثلا. انت شكون باش تختار هذاك؟ اسكو انت معناها مؤهل باش تعطي رايك وباش تحط لا بون بيرسون معناها رجل المرحله ولا؟ ما ذاك المشكل في اتخاذ القرار. عندنا دي كومبيتونس في تونس، مي شكون كيف في كوا اكزاكتومون. لازم لا بون بيرسون في كل شيء باش ننهضوا برياضتنا. رياضتنا ماشيه وتندثر، راهو لاعبينا مدربينا ومحلينا والناس الكل قاعده تهاجر، قاعده تمشي لبرا. الموضوع هذا حكينا فيه برشا الحقيقه، مي راهو قاعده ماشيه كما قال لك خالد، العجوزه هزها الواد وتقول عم صاب. باهي هذا فيما يخص التحكيم، وكما قلنا حضور تونسي ضعيف مقابل هيمنه مغربيه ومصريه. بون الهيمنه المغربيه واضحه معناها خدموا الحقيقه، وجود ثقيل نوعا ما في مؤسسات الكاف، معناها في وجود فوزي مقجع خدم بلاده. سامحني تاع موريتانيا كيف هم بداوا من الاول ولد يحيى خدم بلاده. حكينا فيه الموضوع، خدمنا فيه الموضوع. 7 امصار. مشاهدينا لحديث السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقق المغرب أول انتصار عربي على الإطلاق في كأس العالم لكرة القدم للسيدات بتغلب صباح الأحد 1-0 على كوريا الجنوبية في 3 جولات المجموعة الثامنة، لكي يبدد آمال منتخب بلد آسيوي في الاستمرار بالبطولة.
وتقدم المنتخب المغربي الذي شارك للمرة الأولى في البطولة في الدقيقة السادسة عندما سجلت ابتسام جريدي أول هدف عربي على الإطلاق في البطولة. والمغرب أول منتخب عربي يشارك في نهائيات البطولة التي تقام نسخته الحالية في أستراليا ونيوزيلندا. ولعبت حنان أيت الحاج كرة العريضة من الجهة اليمنى إلى داخل منطقة الجزاء، ارتمت عليها بابتسام لتحول إلى داخل المرمى بلمسة رائعة بالرأس. وأبلغت ابتسام التي اختيرت أفضل لاعبة في مباراة الصحفيين نشعر بالسعادة غامرة لأن جهودنا أتت بثمارها. هذا الفوز للمغرب والعرب إنه نتاج عمل من الشاق، وكادت بارك أيوم قصون أن تدرك التعادل من ضربة رأس لكن محاولتها أخطأت طريقها إلى المرمى. وبعدما تلقت شباكة 6 أهداف في المباراة الافتتاحية أمام ألمانيا لم تعتبر حارس مرمى خليج رميشي 3 عام تقريبا أمام كوريا الجنوبية التي لم يكن لها أي محاولة على المرمى وواجهت صعوبة في اختراق دفاعات المغرب. وقال رينارد بيرموس مدرب منتخب البلد العربي الذي أهدى الفوز للملك المغرب: نشعر بفخر بتحقيق أول انتصار في كأس العالم، مشيرا إلى أن فلسفتنا لم تتغير بعد خسارة أمام ألمانيا. وأضاف أن الفريق الكروي مختلف عن الفريق الألماني التي كانت بدايتنا رائعة تحلينا بفعالية داخل المنطقة وافتقدنا هذا أمام ألمانيا. شكرا لكم وشكرا للمتابعين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقق المغرب أول انتصار عربي على الإطلاق في كأس العالم لكرة القدم للسيدات بتغلب صباح الأحد 1-0 على كوريا الجنوبية في 3 جولات المجموعة الثامنة لكي يبدد آمال المنتخب البلد الآسيوي في الاستمرار بالبطولة. وتقدم المنتخب المغربي الذي شارك للمرة الأولى في البطولة في الدقيقة السادسة عندما سجلت ابتسام جريدي أول هدف عربي على الإطلاق في البطولة. والمغرب أول منتخب عربي يشارك في نهائيات البطولة التي تقام نسخته الحالية في أستراليا ونيوزيلندا. ولعبت حنان أيت الحاج كرة العريضة من الجهة اليمنى إلى داخل منطقة الجزاء، ارتمت عليها بابتسام لتحول إلى داخل المرمى بلمسة رائعة بالرأس. وأبلغت ابتسام التي اختيرت أفضل لاعبة في مباراة الصحفيين نشعر بالسعادة غامرة لأن جهودنا أتت بثمارها. هذا الفوز للمغرب والعرب إنه نتاج عمل من الشاق، وكادت بارك أيوم قصون أن تدرك التعادل من ضربة رأس لكن محاولتها أخطأت طريقها إلى المرمى. وبعدما تلقت شباكة 6 أهداف في المباراة الافتتاحية أمام ألمانيا لم تعتبر حارس مرمى خليج رميشي 3 عام تقريبا أمام كوريا الجنوبية التي لم يكن لها أي محاولة على المرمى وواجهت صعوبة في اختراق دفاعات المغرب. وقال رينارد بيرموس مدرب منتخب البلد العربي الذي أهدى الفوز للملك المغرب: نشعر بفخر بتحقيق أول انتصار في كأس العالم، مشيرا إلى أن فلسفتنا لم تتغير بعد خسارة أمام ألمانيا. وأضاف أن الفريق الكروي مختلف عن الفريق الألماني التي كانت بدايتنا رائعة تحلينا بفعالية داخل المنطقة وافتقدنا هذا أمام ألمانيا. شكرا لكم وشكرا للمتابعين الكرام.